دخلت لامازون لقيت واحد ال product كيتباع تما بالاموال في امازون في الميريكان. شحال من وعندي ال formule ديالو، شحال لقيت عنده باش كيدار ال produit، المادة الاولية ديالو دايرة 25 ريال في المغرب وكيتباع 250 درهم لنص سيترو. نص سيترو بشحال طالع؟ ب 3 دراهم وتيتباع 250 درهم. انا في العمر ديالي 56 سنة، 12 عام وانا في المقاوله في التصنيع كنصوب product. كنجي كنلقى السي عمر حاط ال branding باش نروبراندي، ها انت ال branding حطوا لك الطريقة ديالو باش تروبراندي كيفاش دير. السي عمر حاط لك استراتيجية اللي تخدم بها العالم كامل، اللي يولي الدماغ ديالك صغير وتيخدم كبير. حطيتيها دابا هاد الناس راه سعداء اللي لقاو ال branding، كيفاش تجيب الفكرة وكيفاش دير ال marketeur وكيفاش غادي تحط المنتوج وكيفاش غتصوبو وكيفاش غتسوقو وكيفاش غادي يكون عندك استراتيجية فيه تخرميز. اما راس الخيط حط الساس ال business صح، ال business صح اللي كتمشي فيه ما كتخططش. يعرفوا بانني انايا 12 14 عام وانا في المقاوله، من 2012 وانا بادي. حط لك الاختصار ديال ال business ديال الاستثمارات، يعني النقط كيفاش تبدا كيفاش توصل للنقطة ديالها.